السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد الوصفة جديدة، هي وصفة خاصة بالناس اللي كيعانيو من الكحة اولا الحلاقم. هاد الوصفة راها دواء لهاد الناس. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نحتاجو فيها الحامض، غادي نحتاجو الكركم اولا حنا كيف ما كنقولوا ليه الخرقوم، غادي نحتاجو العسل. غادي ناخدو اولا الحامضة، غادي نعصروها ملي كنعصروا الحامضه غادي ناخذوا داك الماء اللي عصرناه غادي نزيدوا عليه معلقه ديال الكركم، وغادي نزيدوا عليه شويه ديال العسل. غادي نخلطوهم نحاولوا نخلطوا العسل حتى يمتزج مع المكونات، نخليوش يبقى بحال هكا قاصح. العسل من الاحسن انكم ديروا عسل حر اذا لقيتوه باش تكون الوصفه فعاله اكثر. بالنسبه الا كانوا غادي تعطيه للوليدات مثلا اللي جاوهم الحلاقم ولا الكحه، شتي ولدك اولا بنتك بداو الحلاقم ولا اي واحد، من الاحسن ياخذوه قبل ما ينعسوا. عاوتاني تقدر تعطيه ليه الا غدت ليه في الصباح، المهم من الاحسن 2 المرات في النهار، بالصباح وبالليل. راه وصفه جد فعاله بالنسبه للناس اللي كيعانيو من الكحه اولا الحلاقم، خصوصا في هذا الفصل راه كثر هذا البرد. وهاد الوصفه راه ان شاء الله الا استعملتوها راه غادي تلقاو فيها واحد الفائده كبيره وغادي تخلصكم من كاع هاد الامراض. كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا من الوصفه وانا عجبتكم. تبقاو على خير.